سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد اللي هما مربعات كابريز. مربعات كابريز تاعنا واش فيهم؟ فيهم 400 غرام نيسلي ابيض كما راكم تشوفوا فيه، فيهم 160 غرام سكر عادي، هاني درتهم هنايا في الطاوه، فيهم 40 غرام جلوكوز، فيهم 180 غرام مارغرين، ونحتاجو 200 غرام نتاع شيكولا بالحليب، انا درت الوجدان. نحتاجو مكسرات مقليين ومدشين، انا هنا درت noisettes، ونحتاج feuilletine. دوكا واش نحتاجو؟ هذو المقادير تاع الحشو. نحتاجو هذا ال moule لل décor هذا، ونحتاج المربعات هذو المربعات ها او تقطع لي البنات، ما على باليش حتى واش قطعوا لي. ها نروحوا دوكا البنات لطريقه التحضير. دركا نحكمو نديرو ال 160 غرام تاع السكر، نديروهم هنايا في طاوه ونديروهم يتكرملوا. كي يتكرمل لنا السكر نتاعنا نوليو نزيدو له هنايا الزبدة. انا نروح نديرو يتكرمل لي فوق النار ونرجع نشوفو كيفاه les étapes الاخرين. هاو الكراميل السكر تاعنا بعد ما ولا لنا كراميل، ها كيما راكم تشوفوا فيه. دوكا نزيدو له هذيك الزبدة نتاعنا ونوليو نعاودو كيف كيف نديروه فوق النار. نديروه فوق النار حتى يوليو يندمجوا مع بعضهم، يولي الكراميل هذاك دوكا شغل يتحجر لنا يولي عادي. نزيدو نحطوه فوق النار ونكملو الخطوة كيفاه نزيدو نديرو النيسلي مع بعضنا والجلوكوز. ها هو الكراميل تاعنا والزبده بعد ما ذوبناهم مع بعضهم تولي هي كي ديروا الزبدة شغل تتحجر لكم شوية، من بعد تخليوها تغلي تغلي تولي هذاك الكراميل يولي يطلق روحو طول. وهذه الزبدة ما تخافوش منها باه يبقى لكم الكراميل تاعكم طري. دركا نزيدو هذا النيسلي، نزيدو النيسلي ونزيدو الجلوكوز ونخليوهم ثاني فوق النار، هي تعقد حنا نحيوها. نزيدو 40 غرام تاع الجلوكوز. ونخليوها فوق النار. دوكا كي تعقد ثاني نزيد نشوفو كيفاه كي تعقد لنا مرة نوليو نزيدو الشيكولا هذه. شوفوا كيفاه يولي دوك بشوي بشوي يعقد. كي دوكا يعقد هكذا نزيدوه شوية ونحيوه باه نوليو نزيدو فيه الشيكولا. دوكا نزيدو نشوفوه مع بعضنا كيف كيف. ها النيسلي تاعي مع كيما لحتو مع الكراميل هذاك، ها كيفاه ولا لي. دوكا نحكمو هو سخون، حنا نزيدو له هذيك الشيكولا وجدان. المكسرات وال feuilletine انا راح نخليهم حتى يبرد الكراميل كابريس تاعي هذا كامل. كي يبرد باه نزيد نولي ندير هذيك الشيكولا ولا ندير المكسرات، عفوا ندير المكسرات وندير ال feuilletine. كنا نديرو ال feuilletine دركا والمكسرات وهي سخونة كيما راهي هكذا تروح لهم هذيك القرمشه. كيما ال feuilletine تولي شغل عجينه وخلاص، ولا المكسرات ثاني تاعنا كيف كيف. واللي ما تذوبلهاش الشيكولا في المرحلة هذه تقدر تولي تزيد تعاود تحطها فوق النار normal حتى نذوب لها الشيكولا. انايا وهي هكذا هاي سخونة درت الشيكولا نبقى نحرك حتى نتذوب ليها. ها كيفاه شفتوها؟ دوك من بعد راهي تولي تتماسك، راهي ما تبقاش هكذا. هذاك الجلوكوز اللي فيها شغل يولي يخليها تتماسك، والشيكولا والاخر دوك هي شغل يبردوا يوليو يحكموا رواح. ان شاء الله تكونوا راكم تفهموا البنات واش راني نقول. اها شفتوا كيف القوام تاعها؟ ها. زيل كابريز، زيل كابريز طالها، même الذوق تاعو بنين يهبل. هاو دوكا normalement ذابلي كلش هنايا في المرحلة هذه، او ذابلي بلا ما نقلب نرجع للنار، ذابلي كلش. نخليوه à côté يبرد لنا، من بعد نوليو نزيدو نروحو les moules تاوعي. ال moule هذا نعمرو بالمغرفه، وال moule هذا نواسيه نديرو بال pinceau. شوفوا البنات، عندي ال moule تاعنا هذا تاع السيليكون مربعات، هادو feuilletine عفوا، والمكسرات هادو من بعد كي يبرد لنا الكراميل تاعنا نديروه. دوكا نروحو للمربعات تاوعي، نديرو عادي كيما اي سيليكون تخدموا فيه، ومش شرط تقيدوه، ماشي شرط تتقيدوا بالمربعات هذو اللي سما la farce هذه، تقدروا تفارسيو بها اي moule عندكم. فهمتوا؟ دوكا انا نكمل هذو المربعات، ندير لهم deux couches وشيكولا بالحليب، اي تجي خير من chocolat noir سواء في البنه ولا الشكل. انا نحب شيكولا بالحليب بزاف، chocolat noir ما نستعملهاش في الحلويات تاوعي اطلاقا، يعني غير للضرورة، يعني هكذا. دوكا نكملوه مع بعضنا ونروح ندير هذاك السيليكون، نديروه في الفريجيدير، لا نزيد نعمرو ونحطو ثاني في ال congélateur، نحطو في ال congélateur. les motifs نخدموهم ثاني كيف كيف، او ما يحكمش اليد، ما يحكمش اليد مرة. والبنات اللي تحب دير la base نتاع الكاطو هذا، تحب دير القاعدة نتاعو pâte sablée، تحكمي ديري اي pâte sablée عفوا معتمدتها normal عادي، وتكيلي ال porte-pièce على هذا ال moule وتطبعي وتطيبيه عادي، وديريه كقاعدة وتحوشيه بالحبيبات تاع الشوكولا. انا مانيش رايحة ندير قاعدة تاع الصابلي، راح نخليها هكذاك، راح نخليها هكذاك. دوكا انا نروح نكمل ال moule تاع السيليكون نتاعي هذا، ونديرو في الفريجيدير يجمد، ونزيد نعاود نوريكم كيفاه نديرو les motifs هذوك مع بعضنا. دوكا نروحو نعمرو هذو المربعات نتاوعنا اللي نحطوهم motif من الفوق. تحبي تعمريهم ب la poche، تحبي تعمريهم بمغرفه، كما تحبي. ثاني تحبي ديري مربعات، تحبي ديري هذو ال ovale، كما ثاني تحبي. واحد انا راح ننوع ندير نص هكذا ونص هكذا. ثاني هذه راهي طلبية هاني نخدم فيها معاكم، ومن الاول كنت يعني ناوية رايحة نديرهم لكم، والحمد لله جاتني هذه الطلبيه، قلت هذه هي l'occasion منين نحط الفيديو تاعها وخلاص. والبنات اللي تحوس على اي نوع تاع حلويات ولا ذاك تخلي لي تعليقها في الاخر، وان شاء الله نلبي لكم كامل الرغبة تاعكم. كل خطره نلبي الرغبة تاع وحده. ان شاء الله ديروا وصفاتي ثاني وتنجحوا فيهم يا ربي. وشنو هي كاين عندي انايا، عندي groupe تاعي normalement كي ديروا وصفه هكذا ولا حطوا لي تطبيقاتكم على الاقل، يعني نشوف فيهم يخدموا بالوصفات تاوعي، والحمد لله عندي فخره كما يقولوها ونفرح بزاف. mais على الاقل قولوا هذا تطبيق هذا نتاع الوصفة من نتاع البتول، راهم داخلين في ال groupe تاعي، مشاركين في ال groupe، بصح ما شفت حتى وحده هكذا دارت geste، الا وحده اللي راهي يعني amie معايا الحمد لله، دارت البقلاوه تاعي وشكرتني وقالت لي ما شاء الله جات روعه. والحمد لله انا الحمد لله نمد وصفات تاعي بكل مصداقية، ما عندي حتى حاجة اللي نخبيها ولا. بصح ثاني الواحد شغل كي يدير حاجة قال هاني درت هذه الحاجة، انا نفرح بالعكس. هكذا شوفوا نعمروهم كيما راكم تشوفوا هكذا البنات. دوكا انا نعمرهم كامل ثاني ونحي كي يتكونجلاو يبردونا في congélateur، نوليو نديموليوهم ونشوفوا كيفاه نفارسيو الكاطو تاعنا كيف كيف. ها الكراميل تاعي بعد ما برد لي نديروا له ال feuilletine ونديروا له المكسرات ونخلطو. Voilà, دوكا نديرو في ال congélateur. ومن بعد نوليو نعمرو السيليكون نتاعنا. هاو السيليكون تاعي انايا بعد ما درت له deux couches، دوكا نبدا نعمر فيه، نعمرو ونوليو نغلقوه بالشيكولا من الفوق. قلت لكم اللي تحب دير la base pâte sablée تقدر ثاني دير la base pâte sablée عادي. La farce زاكية يعني ماهيش هي كيما حنا نقولوا تدير لك هكذا عدد. دوك نشوف، دوك نكمل ونشوف قداه طيح لي من مربع. انا نروح نكمل الحشو تاعي ونكمل الحبات تاعي، ومن بعد نشوفوهم كيفاه نديكوريوهم كيف كيف. من بعد نغلقو بالشيكولا هكذا. نغلقوه كيما هكذا بالشيكولا. انا نكمل نغلقهم كامل، من بعد نرجعو نشوفو كيفاه نديرو الديكور كيف كيف. ها البنات الكاطو تاعنا بعد ما ديموليناه، ها تلقاو فيه هذا الزوائد هذو، نحيوهم هكذا برك. ها هم يجيو رقايق مرة. نظفوا كاع الحبة تاعنا تاع الكاطو مليح، من بعد باك ساعات كنديروا لها الديكور. البنات الديكور اللي كيما انا عطيتكم، ها هذا وهذا درت في ال carré. اللي تحب هنايا ثاني تقدر تعمر توفيا، تقدر تعمر توفيا ولا نيسلي ولا واش حبيتو ديكور، ما تتقيدوش يعني مرة. تحبوا ثاني قلت لكم ديروا توفيا ولا نيسلي ديروا، تحبوا ديروا pailleté chocolat ديروا pailleté chocolat كيما تحبوا. انا حندير حبيبات شوكولا هذوك. هكذا لصقوهم عادي، الحبة تاعنا لصقوها عادي. حتى البنات بان نكونوا كما قالها صريحين ونخدم بكل مصداقية، ساعة ساعة من كيعود moule ماهوش d'origine هاي تجيك هذه هكذا، نتوما ما تخافوش منها، من بعد ما تروحوش تخسروا الحبة تاعكم ولا اي انسان يصراو له اخطاء توليو تحكموا تحطوا فوقها هذه برك ال motif، اي تولي ما تبانكمش. فهمتوا كيفاها؟ تولي ما تبانش، مش حاجة اللي يعني توليو تخسروا الحبة تاعكم وتعاودوها من دار وجديد. دركا نوليو نركبوا les motifs تاعنا فوق الحبة كيما هكذا بالشيكولا برك، ونحطوهم بالعوج، نحطوهم عوج. فهمتوا؟ هكذا ونحطوهم عوج. تحبوا ديروا قلت لكم carré، تحبوا ديروا هذو كيما تحبوا. ها في النوع هذا وها في النوع هذا كيما حبيتوا. ومن بعد نوليو نحكموا. قلت لكم شفتوا هذا الفراغ اللي لهنا، هذاك الفراغ تقدروا تعمروه يا نيسلي كراميل ولا توفيا. وانايا واش راح ندير له، راح نعمروه بالحبيبات هذو تاع هذا pâte chocolat، راح نعمرهم بهم هكا. واللي تحب قلت لكم دير القاعدة نتاع الصابلي تحكموا كي تكملوا تحطوا la pâte sablée تاعكم، اي تجي قد قد هي وهذا الكادر، وتوليو تحكموا تمسحوها بشوية تاع la gelée ولا confiture، ما ديروش بزاف، وترمدوا الحبة تاعكم في هذو الحبيبات تاع الشيكولا كيما تحبوا. انا نروح نكمل دوكا، نكمل الحبات تاوعي ونولي لكم. البنات انايا جيت نعطيكم l'ardoise اللي ندير بها، يا يعني كاينش اللي ما يعرفهاش، بصح انا نشتي ندير بهذه transparente، تباهي بزاف الحبة تاع الكاطو تاعكم. فهمتوا؟ وكل وحده والاخر. ها كيفاه جانا الكاطو تاعنا، شفتوا كيفاه جا؟ دوكا نشوفوهم مع بعضنا. انا نروح نكمل الحبات اللي بقاو لي، من بعد نشوفوهم مع بعضنا في صحن التقديم. الحلوة تاعنا بعد ما حطيناها في صحن التقديم كما راكم تشوفوا فيها، زدت لها الا ورق ذهب كلمسه. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يكون خفيف ظريف عليكم وينال اعجابكم. نتلاقاو في وصفه واحدة اخرى مع فيديو واحد اخر. سلام.